اهلا وسهلا ومرحبا بكم معايا في القناة. فيديو جديد ان شاء الله غادي تشوفوا معايا فيه اهم العروض اللي دارت مرجان بمناسبة الدخول المدرسي وحتى التخفيضات اللي دارتو في بزاف ديال المنتوجات، فبقاو معايا للاخير. فيديو غادي يكون متنوع وما غاديش يكون طويل، غادي ن partager معكم فيه كل ما يخص لوازم الدراسة، منهم الشكاير، les trousses وكاع الادوات المدرسية مع الاثمنه بطبيعة الحال. وباش ما نطولش عليكم غنبداو على بركة الله باول عروض اللي هما هاد الشكاير اللي كيجيو بالرويد وتيكونوا 3D، متوفرين فيهم ديال البنات وكاينين حتى ديال الولاد. غادي تشوفوا معايا اول موديل اللي كيجي بحال ما هكا، كتكون مع حقيبة ديال الاكل اللي كتقدروا ديروا فيها lunch box وحتى la trousse. وبالنسبة للقياس ديالهم راه فيهم 40 سنتيم. هذا موديل اخر حتى هو كتجي فيه حقيبة الاكل و la trousse. المهم راهم كاينين فيهم بزاف ديال les motifs. غادي نشوف معكم حتى ديال الولاد اللي كيجيو حتى هما فيهم يعني 3 pièces، كتكون فيها حقيبة الاكل و la trousse. وبالنسبة للثمن ديالهم كيبقى هو هذا 199 درهم. وهذا شكل اخر اللي كيكون شوية زايد في الثمن، حتى هو كيجي 3D وكيكونوا بالرويد، فيهم ديال البنات وفيهم حتى ديال الولاد. المهم هذا راه الثمن ديالهم شوية زايد. اما بالنسبة للحجم فتا هما راه فيهم 40 سنتيم، ولكن مقارنة مع ال qualité جاوني هادو احسن من الاخرين اللي شفت معكم في الاول. وهادو راه دايرين فيهم تخفيض، الثمن ديالهم كان 399 درهم وداروه في التخفيض 359 درهم. وداروا حتى تخفيض في هاد الشكاير هادو اللي كيجيو شوية من الحجم الكبير، القياس ديال 45 سنتيم، وحتى هما كيجيو بالرويد. هادو هما اللوينات اللي متوفرين فيهم. كاين حتى هاد الشكل هذا وثمنهم كيبقى 559 درهم. غنشوف معكم حتى هاد الموديلات اللي كيجيو simple، متوفرين في زوج ديال اللوان. كاين هاد اللون هذا اللي كتجي حتى هو معاه حقيبة ديال الاكل ومعاه la trousse، كيجيو على شكل فاليز. وكاين حتى اللون الاسود اللي حتى هو كيكونوا 3 pièces وثمنهم كيبقى ب 599 درهم. كاين حتى هاد الشكل هذا اللي كيجي فيهم ال motif ديال les unicornes، حتى هما تيكونوا بالجرير، فيهم حقيبة الاكل وفيهم حتى la trousse. الثمن ديالهم حتى هو شوية زايد، كيبقى ب 549 درهم. المهم هادو هما الشكيلات اللي متوفرين فيها، واخا حتى هما دايرين لهم التخفيض، ولكن صراحة الثمن ديالهم جاني شوية زايد. المهم حتى تقولوا لي الاراء ديالكم في التعليقات وكيف جاوكم الاثمنه. المهم هادو هما الموديلات اللي كانوا جايبين وشاركتهم معكم. دابا غادي ندوزو نشوفوا les trousses او les troussettes، حتى هما متوفرين في بزاف ديال ال motifs. غنبدا معكم باول motif اللي هو هذا اللي كيجيو فيه 3 ديال السناسل، ثمنهم كيبقى ب 54 درهم. كاين حتى هاد الشكل هذا اللي كيجي 3D، هذا دايرين ليه 59 درهم. وكاين حتى هاد المقلمه هذه بالنسبة للولاد كيجي شكلها بحال ما هكا وثمنها كيبقى هو هذا 69 درهم في التخفيض. وهذه ديال البنات اللي كتجي على شكل unicorne، حتى هي ثمنها في التخفيض وكتبقى ب 69 درهم. الاثمنه ديالهم جاتني صراحة شوية زايدة. المهم انا شاركت معكم الاثمنه وكذلك الموديلات اللي متوفرين. كاين حتى هذا اللي جاني ثمن شوية ديالو ناقص، كيبقى ب 36 درهم. ودايرين حتى تخفيض زوين في هذه الحقيبة ديال الاكل. المهم هادو هما اللوينات اللي متوفرين وثمنهم كيبقى هو هذا 109 دراهم. جايبين حتى الطابليات ديال الوليدات، فيهم ديال البنات وفيهم حتى ديال الولاد. هادو كاينين متوفرين في زوج ديال اللوان، في الابيض وفي ال rose، فيهم les tailles. وبالنسبة لثمنهم كيبقى هو هذا. كاين حتى هذا الموديل بالنسبة للوليدات متوفر في هذا الشكل هذا، هذا راه شوية الثمن ديالو ناقص، فيه حتى هو جوج ديال اللوان وثمنهم كيبقى ب 99 درهم. وغادي نشوف معكم دابا الادوات المدرسية. غنبداو بهاد les registres اولا les cahiers اللي كيجيو بهذا الحجم هذا، هادو راه دايرين فيهم تخفيض، ثمنهم كيبقى هو هذا 82 درهم، كيجيو في المجموعة 3. كاين حتى هذا الشكل هذا اللي كتجي فيه 288 صفحة وحتى هو في التخفيض وثمنه كيبقى ب 27 درهم. كاين حتى هادو اللي كتجي فيهم 144 صفحة وثمنهم كيبقى هو هذا 9 دراهم. فإلا وصلتوا حتى هنايا فكنبغي نذكركم ب like الفيديو، وكذلك تخليو لنا الاراء ديالكم وتقولوا لنا كيف جاوكم هاد الاثمنه وحتى التخفيضات اللي دايرين، وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم. وغنكمل معكم الفيديو بهاد القريعات اللي كيجيو isothermes، متوفرين فيهم بزاف ديال الشكيلات، صراحة الشكل ديالهم زوين وثمنهم كيبقى هو هذا 60 درهم. دايرين تخفيض حتى في الطباصل ديال الطوس، القياس ديال 45 سنتيم وثمنهم كيبقى هو هذا 149 درهم. وكاين حتى هادو اللي كيكونوا simples. وثمنهم كيبقى ب 79 درهم، قياس ديال 45 سنتيم. ودايرين تخفيض زوين حتى في هاد ال pack ديال الطنجرات اللي كيجيو فيهم 4 من الصغيرة حتى الكبيرة، ماركة تركيه، وثمنهم كيبقى ب 699 درهم. الناس اللي اسبق ليها وخداتهم تقول لنا الاراء ديالها كيفاش يعني جاوهم، واش عمليين ولا لا. وبغيت نشارك معكم حتى هاد الاواني اللي كيجيو من البورسولين. غنبداو اول حاجة بهذه ديال la soupe، هذه ثمنها حتى هو كيبقى في التخفيض ودايرين ليها 179 درهم. ومن نفس الزواقه كاين حتى هاد الابريق اللي كتجي السعة فيه 3 اترو وثمنه كيبقى هو هذا 119 درهم. وهذا ابريق اخر اللي كيجي من الحجم الصغير، كيجي معاه هذاك الطاس ومعاه ال sous-tasse ديالو، وثمنه كيبقى هو هذا 110 دراهم. المهم هادو كاملين كيجيو في نفس الزواقه، يعني كتقدروا تاخذوا ال pack كامل وتستعملوه. كاين حتى هاد الشكل هذا في الطباصل اللي كيجيو شوية غارقين، وكاين حتى هاد الشكل هذا اللي كيجيو في هاد ال motif. هادو تا هما دايرين لهم تخفيض وكيبقى 42 درهم. ونشوفوا ليا هاد الكيسان اللي كيجي فيهم هاد ال motif زوين. كاين هادي ديال ال orange ديال البرتقاله، وكاين شكل اخر ديال البنانه تا هو غادي نبارطاجيه معاكم. بالنسبة لثمنه كيبقى ب 49 درهم، حتى هو في التخفيض. هذا شكل اخر اللي كتجي اليد ديالو بهاد الزواقه هادي اولا بهاد ال motif هذا، وثمنه حتى هو كيبقى ب 49 درهم. كاين حتى هاد المرايات اللي كيجي في ال pack 5، غنشارك معكم الشكل الاول هذا اللي كيجي بال doré وكيجيو فيه 5، كيجيو معاه 4 صغار وحده الوسط كتكون كبيرة، وثمنها كيبقى ب 249 درهم. وكاين هادو اللي كيجيو فيهم 3 وثمنهم كيبقى هو هذا 149 درهم. المهم هادو ما دايرينش لهم تخفيض، غير بغيت نشاركهم معاكم. كاينه حتى هاد المبخره هادي اللي كيجي الحجم ديالها متوسط، ما صغيرة ما كبيرة، بالنسبة لثمنها كيبقى هو هذا 299 درهم. صراحة الثمن ديالها تا هو جاني شوية زايد. وهذا diviseur السعة ديال 50 ml وثمنه كيبقى هو هذا 60 درهم. كاين حتى هاد les plats ديال التقديم اللي كيجيو في هاد اللون doré، والشكل ديالهم تيكون على وراق ديال الشجرة، وثمنهم كيبقى هو هذا 80 درهم. وكاين حتى هاد الشكل هذا اللي كيجي في الحجم شوية كبير وكيجي طويل، وثمنه كيبقى هو هذا 159 درهم. عندهم حتى هاد الشميعات اللي مبريزونطينهم على شكل cadeau، غادي نحل معكم وحده باش تشوفوا كيفاش كتجي من الداخل. دايرين ليهم هاد البابيون والشكل ديالها هو هذا. بالنسبة للوان اللي متوفرين فيهم زوج ديال الالوان، كاين هاد اللون هذا الابيض وكاين اللون الاسود. اما بالنسبة للثمن ديالهم فكيبقى هو هذا 79 درهم. كاين حتى هاد الشكل هذا في الشميعات متوفرين في هاد اللوان هادو. بالنسبة الحجم ديالهم راه كيجي شوية متوسط، يعني ماشي صغير وماشي كبير، وثمنهم كيبقى هو هذا 50 درهم. دايرين حتى تخفيض زوين في هاد السيكان هادو اللي كيجيو في نفس الوقت فاليز. هادو هما اللوان اللي متوفرين، وهذا هو الشكل ديالها، فيها جوج في sac وفي نفس الوقت une valise، وثمنها كيبقى هو هذا 449 درهم. فإلا كنتي كتشوفي الفيديو لاول مرة ومازال ما اشتركتيش في القناة، ضغطي على زر الاشتراك باش يوصلك ان شاء الله ديما الجديد. وغنكمل معكم فيديو من هاد انواع ديال العشوب والحبوب اللي كيجي فيهم ايلان، النافع، الزنجلان، زريعه الكتان، حب رشاد. هادو راه كتقدروا تاخذوهم ابتداء من 3 دراهم. ودايرين حتى تخفيضات في بزاف ديال المنتوجات الغذائية. وغنبداو اول حاجة بهاد ال cornflakes ديال الشوكولا من هاد النوعية هادي ثمنها كيبقى هو هذا 37 درهم. دايرين حتى تخفيض زوين في هاد نيسكافي وثمنها كيبقى هو هذا 34 درهم. وهذه مجموعة ديال الطوس اللي متوفرة بزاف ديال النكهات، كاين ديال الحامض، كاينه ديال الخزامه، كاينه ديال اللوز. السعة ديال 470 ml وثمنها كيبقى هو هذا في التخفيض 17 درهم. المهم هادو هما النكهات اللي متوفرين. ومن بين المنتوجات اللي حتى هي دايرين فيها تخفيض كاين واحد ال pack زوين حتى هو ديال الصابون اللي كيجيو معاه جوج، فيها حتى هي بزاف ديال النكهات وثمنها هو هذا كيبقى ب 23 درهم. فما تنساوش خليو لنا الاراء ديالكم وكذلك التعليقات بالنسبة للناس اللي سبق ليها وجربات هاد المنتوجات. وكذلك من بين المنتوجات اللي دايرين فيها تخفيض حتى هاد ال papier هذا اللي كيجي من الحجم الكبير وثمنه كيبقى هو هذا 45 درهم، ناقصين فيه 3 دراهم. وهنا غنكون وصلت معكم لنهاية الفيديو. كنشكركم بزاف على المتابعة ديالكم وحتى على الدعم ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع عروض جديدة.